السلام عليكم ورحمة الله، تحية طيبة من القلب لكم جميعا ولكل من يدعمنا في هذه الصفحة المتواضعة. اسمع اسمع هذا الكابران انت هو وصلوا الصهد. Bon، هذا النداء للشعب الجزائر عامة، جيشا، حكومة وشعبا. إخواني، من اليوم فصاعدا، من اليوم فصاعدا، ورب الذي خلق السماء والأراضين لن يبقى مروكي في الجزائر، لن يجنس مروكي هنا في الجزائر، لن يبقى مروكي هنا في إدارة الجزائر أو مستشفيات الجزائر. كان فاتت تحكم تحكم داي داي لقجع. احنا رجال، غادتكم المولى تاع رؤوف يا بصح الصهاينة كي راهم باينين عليكم، ما غادتكمش. OK، مقاطعة من الجزائر، من قطر الجزائر، مروكي ما يقعدش في الجزائر. طيب كاش خوا خوا درك طيب ما تنفعش بكم. تحيا الجزائر وتحيا عمي تبون.